آخر مرة شوهد فيها نيمار عندما خرج يعرج بعد إصابته في المباراة مع صربيا، فحرمنا من أنسه في مباراة البرازيل وسويسرا مع إصراره على متابعة زملائه وتشجيعهم أثناء المباراة. مشجعو السيليساو وما أكثرهم في العالم العربي كانوا على موعد مع نجوم السامبا لمتابعة الأداء الرائع، يعرفون أن نيمار لن يكون ضمن التشكيلة، فإذا به يدخل الملعب يعرج الملعب رقم 974. دخل لدعم زملائه، كان محاطا بحراس الأمن، ومع ذلك تمكن البعض من التقاط الصور مع النجم الكبير. قبل المباراة من ظهر في الملعب لم يكن نيمار، إنما شبيه له، شاب برازيلي من عمر نيمار ومن طوله وبنيته الجسدية، يدعى إيغون أوليفيرا، يقلد نيمار في كل شيء، ملأ حياته وجسمه بالتاتويات، استقال من عمله ليعمل شبيها لنيمار فقط، هذه شغلته في الحياة. بينما نيمار الحقيقي كان في الفندق مستلقيا في فراشه يتابع المباراة على التلفزيون، ونشر هذه الصورة وكتب فيها هيا بنا. لكن شبيه نيمار مقنع جدا، فهو يركز على كل التفاصيل، يقلده في كل شيء، حتى في شخصيته المرحة وحبه للرقص. تابعوه. المغردون العرب تابعوا كيف خدع شبيه نيمار الجمهور وتظاهر بأنه نيمار. علقوا على الفيديو. هذه تغريدة من آمنة تقول: وكمان يعرج أعطى الإصابة حقها. عبد الرحمن يقول لك في تغريدته: زبطت معه، هذا هو اللي ربح الحظ الجيني وطلع شبيه مشهور عالمي، يعني ممكن يربح فلوس وشهرة بدون أي موهبة، إلا أنه بيشبه نيمار، بس لازم يكون ذكي. ممدوح حسن قال: ممدوح عايش الدور، هو في اختلاف في الجسم والبنية والرأس، ولكن تقليده لحركاته ومشيته بيغطي على الفرق، وأنا أعتقد أنها بس حركة لطيفة وظريفة، ليس اقتحاما، ولا هم يحزنون لأن هناك من قال هذا اقتحام. أما الدون فيقول: والله هو خدعني أنا وأبويا شخصيا وإحنا بنتفرج على التلفزيون وافتكرناه نيمار الحقيقي. نيمار ليس اللاعب الوحيد الذي له أشباه سعيدون بأنهم شبيهون به. هذا مثلا الإيراني رضا باراسيتيش يقول هذا شبيه ليونيل ميسي وسعيد بأنه يشبه ميسي. هذا مثلا عارض أزياء عراقي من أصل كردي اسمه بيوار عبد الله، شبيه بكريستيانو رونالدو وسعيد بذلك أيضا. وهناك من هو سعيد بشبهه بأسطورة القدم البرازيلي. كلهم سعيدون لأنهم أشباه مشاهير.